بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائنا المشاهدين في حلقه جديده. النهارده الحقيقه هنتكلم على موضوع مهم جدا، اعتقد ان هو بيهم شريحه كبيره من حضراتكم، وهو حصوات المراره. في الفيديو ده هنتكلم على ايه اسباب تكوين حصوات المراره، وايه الاعراض اللي بتعملها، وايه المضاعفات اللي ممكن تحصل لك لو عندك حصوات المراره، وهنتكلم على العلاج والوقايه، ازاي اقي نفسي من حصوات المراره. تابعوني ولكن بعد الفصل. الحقيقة حصوات المرارة بتتكون نتيجة لخلل في التركيب الكيميائي بتاع العصارة الصفراوية، يعني بعض المواد بتزيد عن الحد الطبيعي فبتترسب في المرارة وتعمل حصوات. أنواع الحصوات ثلاثة: يا إما حصوات الكوليسترول، ودي بتزيد نتيجة زيادة الكوليسترول في العصارة الصفراوية، أو الحصوات الملونة، ودي بتزيد أو بتتكون نتيجة ترسيب ما يسمى بالصبغة الصفراوية. وفي الميكسد اللي هي المختلطة ما بين الكوليسترول وما بين الصبغة الصفراوية، ودي بتتكون أكتر في الحالات اللي بيحصل فيها التهابات متكررة في المرارة. طيب ده كده بسرعة أنواع الحصوات. تعالوا نخش بقى مين الناس اللي عرضة إن يجي لهم حصوات في المرارة أكتر. كانوا دايما يعلمونا وإحنا في الكلية 5 اف، اللي هي إيه؟ فيميل، فاتي، فيرتايل، فيلسي، above the age of 40. ايه القصه دي بقى اللي بالانجليزي كلها دي؟ انها سيده اكتر في السيدات من الرجاله، اكتر من 40 سنه، بتزيد في السن اكتر من 40 سنه، في السيدات اللي هي بتخلف كتير، السيدات الولوده اللي بتخلف كتير، لان طبعا هرمونات الحمل من الحاجات اللي بتقلل حركيه المراره، فبالتالي بتدي فرصه لترسيب المكونات بتاعتها جوه المراره وتكوين حصوات. فيلسي يعني ست بتاكل دهون كتير، يعني الناس اللي بياكلوا دهون كتير وبياكلوا حلويات كتير وبياكلوا معجنات كتير زي البيتزا وخلافه، وبيقلقوا وما بياكلوش فايبر كويس، ما بياكلوش خضار وفاكهه كويس، دول عرضه ان يجي لهم حصوات، بالذات الحصوات بتاعت الكوليسترول اللي احنا قلنا عليها دي. طيب يبقى قلنا انها فيميل ست اكتر، فاتي ست الناس السمان، الناس السمان طبعا بيبقى عرضه اكتر ان يجي لهم حصوات في المرار. يبقى كده دي الفيميل، دي الفاتي اللي هي ست السمينه، الفيرتايل اللي بتخلف كتير، الفيلسي اللي هي بتاكل دهون كتير، above the age of 40 الناس انها اكتر من 50 من 40 سنه. طيب ايه تاني؟ لو واحد سمين وراح يعمل عمليه تخسيس، ده عرضه انه يجيله حصوات في المراره. عشان كده الدكاتره اللي بيعملوا عمليات تخسيس بيقول له هشيل لك المراره اثناء العمليه. هو الحقيقه ده مش بيضحك عليه، ده الكلام المظبوط. ليه؟ لان حضرتك لما بتعمل عمليه تحويل مسار او تكميم معده او خلافه، نسبه كبيره قوي من الدهون، لان انت بتخس بسرعه، فنسبه كبيره من الدهون اللي بتبقى في انحاء الجسم بتسيح وبتروح على الكبد وبتنزل في العصاره الصفراويه، وبالتالي ممكن تترسب وتعمل حصوات كوليسترول. عشان كده دكتور وقائيا بيشيل لك المراره عشان ما يجيلكش بعد كده حصوات وتضطر تعمل عمليه تانية. ايه تاني؟ الناس اللي هم حركتهم قليله، اكسرسايز عندهم ضعيف، الناس دي بيبقى عرضه اكتر ان هو يجي لهم حصوات. في ناس بقى يقول لك يا دكتور انا لا كذا ولا كذا ولا كذا ولا كذا ولا كذا من الحاجات اللي انت قلت عليها دي بس جالي حصوات. في حاجات ناحيه وراثيه. انا ساعات يجي لي العيله كده الاقي الام شايله المراره، بنتها شايله المراره، اختها شايله المراره. ايه الموضوع؟ في بعض الناس بيبقى عندهم ضعف في الانزيم اللي هو بيتخلص من الكوليسترول ويحوله الى ماده تانية بتنزل في العصاره المراريه. الناس دي لو عندها ضعف في الانزيم ده هيبقى الكوليسترول عالي في العصاره المراريه، وبالتالي ممكن يترسب ويعمل حصوات كوليسترول. يبقى اذا هي ممكن تيجي فعلا بناحيه وراثيه، من غير لو واحد سنه كبير، من غير ما تبقى ست، من غير ما تبقى بتاكل اكل ما اعرفش ايه، من غير كل الكلام ده، ففيها ناحيه وراثيه. تعالوا بقى نخش على الاعراض. ايه الاعراض بتاع حصوات المراره؟ الحقيقه في احيان كتير قوي العيان ما بيحسش بحاجه، وبيجي العيان بنعمل له سونار، سواء كان عنده بقى مشتكي من قولون عصبي، مشتكي من ارتجاع مريء، مشتكي من اي حاجه، اقول له انت عندك حصوات في المراره، يقول لي انا ما كنتش اعرف ومش حاسس بحاجه. في نسبه كبيره من العيانين عندهم حصوات في المراره ولا هم لا يدروا عنها شيئا. في نسبه تانية بقى بيجي لهم ما يسمى بالمغص المراري. المغص المراري ده ليه قصه. اللي بيحصل ايه في العيانين ده، وانتوا اكيد لما تسمعوها تقولوا ده فلان وفلان ده حصل معاه الكلام ده. بيبقى الراجل ده كان معزوم في فرح، او اكل اكله دسمه بالليل كلها دهون،
وروح نام، يصبح على الفجر بألم شديد وقيء. هو ايه اللي حصل؟ وطبعا لما انت اكلت اكله دسمه كده العصاره المراريه زادت وحجم المراره بقى مليان على اخرها عشان تهضم الوليمه دي، وانت سيادتك عندك حصوات. لسوء حظك واحده من الحصوات دي اتحركت وقفلت المخرج بتاع المراره، فجت المراره تنقبض عشان تفرغ الشحنه اللي فيها، لقت السكه مقفوله. لما ده عمل ايه بقى؟ عمل المغص بقى الشديد اللي في منتصف البطن وفي الجانب اليمين، وعمل القيء المتكرر، والراجل ده يقوموا واخدينه وودينه على المستشفى. يشوفوه الدكاتره يقولوا له لا انت معدتك تعبانه، يبتدي يعلقوا له حاجات المعده ومسكنات. المهم الراجل يرتاح شويه ويروح، ويتكرر معاه الفيلم ده وهو الراجل معتقد ان هو معدته تعبانه، والحقيقه ان المشكله هنا في المراره. يبقى دي قصه المغص المراري. طب ايه المضاعفات اللي ممكن تحصل؟ بص يا سيدي، اول حاجه انت ممكن يحصل لك التهاب حاد في المراره، يجي بكتيريا على الحصوه دي وتعمل التهاب حاد في جدار المراره، فالعيان ده بقى ايه؟ يجي له ايه؟ سخونيه والم في الجانب اليمين ورعشه، وبتبقى قصه بيبقى علاجها مضادات حيويه وبعد كده تشال المراره. طب ممكن ايه تاني؟ ممكن ان الحصوه دي تخرم جدار المراره وتخش على الامعاء، بالذات لو حصوه كبيره، وتخش على الامعاء وتعمل انسداد معوي. ممكن ايه تاني؟ ممكن ان الحصوه ديت لا قدر الله بتعمل سرطان في المراره، وان كان الحقيقه مش شائع قوي عشان الناس ما تتخضش، مش شائع قوي، لكن الحصوه بالذات لو كبيره اكتر من 3 سم يبقى وجدوا ان ليها علاقه بسرطان المراره. ايه تاني اللي ممكن يحصل؟ لو حصوات صغيره بقى، لو حصوات صغيره واتحركت ونزلت القناه المراريه، تعمل ايه؟ تعمل انسداد في القناه المراريه، ويجي العيان ده بمغص شديد، الم شديد، وعينيه صفرة والبول غامق لون الشاي. ده اسمه انسداد في القناه المراريه. طب هنعمل له ايه في هذه الحاله؟ بنضطر ان هو نعمل له تسليك القناه المراريه، بنخش بمنظار القنوات المراريه وننزل الحصوه دي عشان الالم ده يروح والصفرة دي تنزل. لو ما حصلش كده هيحصل ايه؟ هيحصل التهاب بكتيري في القناه المراريه، ويحصل التهاب في القنوات المراريه، يجي العين ده كمان بزياده عن كده بسخونيه ورعشه مع الالم اللي موجود، ولا قدر الله لو اتساب ممكن يعمل تسمم في الدم. ايه تاني؟ التهاب حاد في البنكرياس، لان طبعا القناه المراريه دي بتصب فيها قناه البنكرياس، فلو حصوه قافله تحت في اخر القناه المراريه ممكن يحصل التهاب حاد في البنكرياس، ويجي العين ده بالم شديد في البطن وتلاقيه مايل لقدام كده ويجي له ايه؟ قيء مستمر. طيب يبقى دي قلنا المضاعفات اللي بتعملها المراره. تشخيص ازاي؟ اهم حاجه واسهل حاجه ما تروحش للدكتور اللي يكون عنده سونار ويكون بيفهم في السونار كويس، يكون شاطر، لان الحاله زي كده لو راحت لاي دكتور عادي ممكن يفتكرها انها قولون، يفتكرها انها معده، لكن هي الحقيقه مراره. فاهم مهم قوي الدكتور وهو بيكشف يحط السماعه بتاعته، السماعه بتاعته اللي هي ايه؟ جهاز السونار. يحط جهاز السونار ويبص على المراره، هيلاقي المراره فيها حصوات والجدار بتاعها ملتهب، دي التهاب في المراره. برضو لو سيادتك عندك انسداد، حصوه نزلت في القناه المراريه، بتبان بالسونار، الاقي القناه المراريه واسعه وممكن اشوف الحصوه جواها. برضو لو في التهاب في البنكرياس ممكن الاقي البنكرياس حجمه متضخم شويه. فاذا السونار بيهمني قوي، واهم حاجه في التشخيص. في حاجات تانية ممكن استفيد منها زي صوره الدم، دلائل الالتهابات، وظائف الكبد بالذات الصفراء عشان اتاكد ان في انسداد في القناه المراريه ولا لا. دي حاجات بتساعد، لكن اهم حاجه يا جماعه بالنسبه للعيان اهم حاجه السونار، الموجات فوق الصوتيه، دي اهم شيء في التشخيص. طيب تعالوا بقى نخش على العلاج. ايه علاج حصوات المراره؟ بص يا سيدي، لو الحصوه حجمها متوسط يعني اكتر من سنتي وفي مكانها ممكن تسيبها كويس. لو الحصوه حصوات كتيره وصغيره لا، لازم تشيلها حتى لو مش وجعاك، حتى لو مش عامله لك الم. ودايما انا بقول كلمه للعيان بتاعي كده، اقول له شيلها بكرامتك. يقول لي يعني ايه؟ اقول له يعني تشيلها قبل ما واحده منهم تنزل القناه المراريه وتعمل انسداد، وساعتها هتضطر تيجي وانت بتصوت وبتعيط، ونضطر ساعتها نعمل لك منظار قناه مراريه، نسلي قناه مراريه، وبعد كده ابعتك للجراح يشيل لك المراره. فعلى ايه؟ ما دام هي مصدر خطر كده بالنسبه لك، يبقى حضرتك شيلها ايه وانت بكرامتك كده وانت في صحتك وانت زي الفل، عشان حتى العمليه ما يبقاش فيها مشاكل. طيب ايه تاني؟ لو حصوه كبيره اكتر من 3 سم دي ممكن انها تخرج من جدار المراره، وليها علاقه اكتر بموضوع سرطان المراره. فلو حصوه كبيره اكتر من 3 سم انا بفضل انها تتشال. ايه تاني؟
لو عندي ما يسمى بالبورسلين جول بلادر. ايه البورسلين جول بلادر ده؟ ان الجدار بتاع المراره كله تكلس، فده عرضه ان يجي سرطان مراره. فلو عندك بورسلين جول بلادر دي يبقى لازم تتشال. اشيل المراره بقى ازاي؟ السؤال التاني عايز اسالك، اشيلها بالمنظار ولا اشيلها بالفتح؟ بص يا سيدي، كل حاجه ليها ميزاتها. المنظار ميزته طبعا فتحتين صغيرين كده بيبقى في البطن، شكلها ما بيبقاش باين زي الجراحه العاديه الفتح العادي. ميزتها ان انت بتخرج على طول في المستشفى في نفس اليوم، ما بتقعدش، عكس الجراحه العاديه بتقعد لك 3 4 ايام. فايه كل حاجه ليها مميزاتها. طب امتى اعمل جراحه عاديه؟ تعمل جراحه عاديه لو حضرتك عملت عمليات قبل كده متكرره في البطن، فالمتوقع يبقى عندك التصاقات، فالمتوقع ان المنظار يبقى صعب. فاذا شيل المراره بالمنظار ده نمره واحد، الا لو كنت عامل عمليات في البطن متكرره قبل كده. طيب هل شيل المراره ليه مضاعفات؟ ليه. اي حاجه في الدنيا ممكن يبقى ليها مضاعفات، بس مش معنى كده ان انا اسيب المراره، لا، بس اروح لحد كويس شاطر عشان يبقى نسبه المضاعفات اقل. ايه اللي ممكن يحصل؟ ممكن يحصل تجمع دموي مكان المراره، وده حله سهل، انا بنخش بالسونار ونشيله ونسحبه عن طريق السونار، عن طريق الجلد بابره رفيعه كده. ايه تاني ممكن يحصل؟ لو التجمع الدموي ده اتساب يجي عليه بكتيريا ويعمل صديد، حله ايه؟ برضه يتسحب بسرنجه، مش محتاج عمليه تاني. لكن ايه المشكله الاكبر بقى؟ ان يحصل جرح في القناه المراريه او جرح في الامعاء، وده يحتاج ان الدكتور يخش تاني ويصلح المشكله اللي حصلت. او في بعض الاحيان لو الجرح دوت في القناه المراريه ده صغير، ممكن نخش بمنظار القناه المراريه ونركب دعامه عشان نقفل مكان الجرح اللي حصل في القناه المراريه. طيب الوقايه، ازاي الواحد يقي نفسه من حصوات المراره؟ نمره واحد، ظبط اكلك، ابعد عن الدهون والسمين والمسبك والاكلات الحلوه بتاعتنا دي، ونقلل السكريات ونقلل المعجنات، ونزود الفايبرز اللي هي الايه الفاكهه والخضار. وان بالنسبه للاكسرسايز لازم نحاول دايما ان احنا نعمل اكسرسايز باستمرار، نعمل تمرينات رياضيه باستمرار، ده هيحافظ على صحتنا بصفه عامه ويقلل حدوث حصوات المراره. اتمنى يا جماعه تكونوا استفدتم من الفيديو ده، ولو عجبكم تعملوا لايك، واللي ما اشتركش في القناه لغايه دلوقتي لازم يشترك ويفعل زر الجرس، لان زي ما انتم شايفين الفيديوهات كلها ناريه ومهمه. في فيديوهات قادمه ان شاء الله احلى واحلى باذن الله. دمتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.